السيد الأستاذ الدكتور جابر عصفور وزير الثقافة، السادة الحضور الكرام من مبدعي ومبدعات مصر، الليلة تحل الدورة السابعة من المهرجان القومي للمسرح المصري، وقد تبدل المشهد العام في مصر بعد نجاح الشعب المصري في التمسك بهويته الثقافية وتأكيد حلمه بتأسيس الدولة المدنية الديمقراطية الحديثة، وهو الحلم الذي يتطلب الكثير من العمل والجهد على مختلف الأصعدة. تتلمس هذه الدورة التي تحمل اسم الشاعر الكبير الراحل صلاح عبد الصبور تتلمس طريق استعادة تألق المسرح الشعري، وذلك بالحوار حول قضاياه وكيفية النهوض به. كما تشهد هذه الدورة زخما غير مسبوق من العروض المسرحية لكل أطياف وجماعات الإنتاج المسرحي في مصر على امتداد جغرافي متسع يمثل أقاليم مصر المختلفة. كما تحمل جوائز هذه الدورة للمرة الأولى أسماء رواد المسرح المصري في التخصصات المسرحية المختلفة بصورة توسع رقعة التكريم الذي يضم كوكبة من مسرحيين الكبار من أصحاب العطاء المتميز تقديراً وعرفاناً لدورهم في دفع الحركة المسرحية. وفي هذه الدورة تتفاعل مؤسسات وزارة الثقافة إيجابياً مع مؤسسات المجتمع المدني العاملة في مجال التنمية الثقافية والاجتماعية. وبهذه المناسبة أنتهز هذه الفرصة لأوجه تحية من القلب لفنان قدم دعما متميزا للمهرجان ويشرع حاليا في إنشاء مؤسسة لدعم المسرح والمسرحيين، الفنان خالد صالح. كما أتوجه باسمكم بالشكر إلى مؤسسة ليس جديدا عليها أن تدعم المشروعات الثقافية، مؤسسة ساويرس للتنمية الاجتماعية. فتحية واجبة للمهندس سميح ساويرس. وتحفل هذه الدورة بندوات فكرية هامة ومعارض لكتب المسرح وللسينوغرافيا وللفوتوغرافيا التي توثق لربع قرن من المسرح المصري. إنها حالة متكاملة من التفاعلات المسرحية التي نرجو أن تملأ فضاءات مسارح القاهرة بالإبداع والمتعة والتساؤلات الفكرية والجمالية التي طرحها مبدع المسرح عبر العام الماضي. إنه حصاد عام يتفجر رؤى وتعابير وأحلاما تمضي بنا خطوة في طريق بدأناه، هو طريق استعادة المسرح المصري. وبهذه المناسبة أتقدم بكل الشكر للأستاذ الدكتور جابر عصفور وزير الثقافة على رعايته ودعمه كامل للمهرجان ومشاركته لنا حلم استعادة ألق وروعة وريادة المسرح المصري. شكرا.